شخصيات عامة طالما أحببتموها، وسنرى هل ستكون لها الجرأة أن تمضي أسفله. فاش؟ ولكن زوجتي خط أحمر. شحال من مرة تزوجتي؟ Je passe. حياتي الخاصة خط أحمر. اتفقناش أنه نتضاربوا. مش راح نسمح لك يعني انك تقلل احترام الضيوف اللي تعدي معايا، وانا لن اشارك في هذا الشيء. ماهوش تقليل الاحترام، هذه معلومات اكيدة. انا اذا عرفني نروح. من انت وحيده قروج لكي تعطي القاب سفراء؟ لو كان تقولها لي نوض بالبلاطو ونخرج. تحمل اسم الجزائر في انا الممضي اسفله مع هنا غزار بوعكاز.